أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الحمد لله على نعمة شهر رمضان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا مواسم الخيرات وعبقها شهر رمضان. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله، والشياطين تصفد أول ليلة من رمضان، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الذين أقبلوا فقبلهم الله في شهر رمضان. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. هذا رمضان قد أقبلت أنواره، واقترب إشراقه، وحان حلوله. له في النفوس أزكى مكانه، وفي القلوب محبة وصدارة. نهاره خزائن من الرحمات، وليله مغفرة ونفحات. ألذ ما في الكون وأجمل ما في الحياة وقرة العين الإقبال على الله عز وجل. وجوهر الإقبال على الله إقبال القلب بأن تجعل الله غايتك ونصب عينيك. منافذ الإقبال على الله في رمضان وعلى مدار العمر كله متاحة ومتنوعة ومشرعة، فليس بينها وبين القوم إلا الولوج. والصيام من أجمل صور الإقبال على الله. يترك المسلم طعامه وشرابه ابتغاء مرضات الله. ومن أقبل على الله بالصيام أقبل الله عليه بجزاء لا